اليوم مع بعضنا باش نعملوا مقلوب تونسي مشخشخة على قواعده، يعمل 66 كيف ختيوة ختيوة. اللي حاجته بالوصفة بالبن يقعدوا معي للآخر، وما تنسيوش تشتركوا في القناة واعملوا تلا في صندوق الوصف، تلقاو برشا أفكار ووصفات. ويلا نبداو مع بعضنا. باهي وصفتنا لليوم سهيله على الاخر وبنينه بالاخص اللي هي بنينه، وهكا التتبيله نتاعها حاجه روعه. تاخذوا لهنا الدجاج، صدر الدجاج، ننصحكم تاخذوا صدر تاع الدجاج، لاني خذيت دجاجه كامله قصيتها اللي حاجتي بيه وخليت هنا الصدر الابيض. هنا بسم الله باش تقصوا كيف ما انتم تحبوا وتشتهيوا، معناتها الكعبات نتاعكم الكبر والغلظ نتاعهم قد ما انتم تحبوا. حاولوا ديما تنحيو كان ثم اي طرف عظم ولا حاجه تقعد لكم نحيوها لهنا، باش نحاول نعملهم قد ما نجم جويدين كيف ما هكا باهين. نجم حتى نقسمهم نزيد هكا على 2، شوفوا ريتو كيفاه. ولهنا الكميه الكل نقصها بنفس الطريقه. باهي بعد ما قسيت كما تشوفوا كميه الدجاج نتاعي كامله. باهي لهنا باش ناخذ لفحات، باش نقول لكم لفحات اللي باش نعملهم. انتوما لهنا تزيدوا تحبوا تعدلوا كيف ما تحبوا انتوما وتشتهي، اما ننصحكم به راهم يعطيو بنا صفه بنا حاسير ما نحكي لكم شكا، والريحه تبدا تفحفح. اول حاجه ناخذوا قارصه، انتوما والكميه اللي عندكم تعملوا قارصه كامله والا شطر كيكه تعملها هكا باش تطرى من داخل راهو القارص. باهي ناخذوا هكا قارصه، نحيط القلوب نعصروها. باهي بسم الله كيف ما هكا نحطوا قارصه لهنا، زوز اوراق غار لهنا، 3 إلى 4 فصوص ثوم، من 3 ل 4 فصوص ثوم. حاولوا الثوم ما تكثروش باش ما بعد ما يبداش ما يقلقكمش، ثم اللي ما يحبش خاطر الثوم. زيدوا تقصوه جويد جويد والا تعصروه بالعصاره نتاع الثوم كيف ما تحبوا نتوما. نزيدوا الثوم لهنا. الواش بديت لكم بالدجاجه قبل، بتتبيله الدجاجه قبل، على خاطر باش نخليوه يرتاح قد ما تنجم تخليه يرتاح، تخليه ليله كامله في الفريجيدير، تخليه ساعتين 3 قد ما انتم تنجموا تخليوه. خليوه الدجاجه، تحطوا ملح، فلفل اكحل. لهنا ثم اللي يحب افاحات الدجاج، بهارات نتاع الدجاج ياخذهم حاضرين، ينجم ياخذ ويحط. لهنا تنجموا تزيدوا معاه البسباس، تنجموا تزيدوا كيما تنجموا تعملوا اللي اني بالضبط باش نعملوا كيف ما هكا، وتشوفوا بالحق البنه اللي باش تطلع فيها. لهنا الكليل، شوفوا كميه باهيه من الكليل، زعتر اي زعتر سامحوني، لا كميه باهيه من الزعتر ماهوش الكليل هذا الزعتر. ونحطوا هكا مغيرفه زيت زيتونه وكهو. اكثر من هذا ما نزيدوا حتى شيء. الفحاتنا هذوما نخلطوهم هكا بالقدا بالقدا. حسيو الريحه تفحفح ما شاء الله. وتو هذوما نغطيوهم ونخليوهم يرتاحوا لو طون اللي احنا في نفس الوقت باش نحضروا العجينه نتاعنا والملازم نتاعنا الاخرين الكل. باهي توا لنا فيما يخص العجينه نتاعنا، لو كان الخميره نتاعكم متاكدين منها اللي هي تخدم بالكدا ومضمونه، العمليه هذه الخطوه هذه تولي لكم انتم زايده. لو كان متشككين فيها ولا تحبوا تتاكدوا، تاخذوا باكو الخميره نتاعكم تحطوه في الوعاء اللي انتم باش تعجنوا فيه، تاخذوا الاحكار نتاع الماء اللي انتم تحبوا عليه على قد الاحكار هذيك باش تخدموا العجينه نتاعكم. فيما يخصني باش ناخذ كيس نتاع ماء، وهذا هو اللي باش نحكر به، نفس الكيس اللي قست به الماء هو اللي باش نحكر به بعد الفرينه نتاعي. الماء يكون راهو دافي
له سخون له بارد معتدل، تنجم تحط صبعك فيه. باهي تحط معاهم رشة سكر، لهنا السكر يعاون انها الخميرة فيسع فيسع ما تطلع. تفعل عملية التخمر، معناتها تولي فيسع فيسع تتخمر. ولهنا كيف ما هكا نخلطوها هكا شوية، نخليوها بعض الدقائق لين يتفاعلوا مع بعضهم، تطلع كيما الرغوه الصغيره من الفوق. وقتها نعرفوا اللي الخميره نتاعنا معناتها ماهيش معناتها مش عادمه، تخدم بالكدا بالكدا. باهي لهنايا كيما تشوفوا اغسل هاكي تفاعلت، قد ما تزيد تخليها قد ما راهي تتفاعل. المهم لهنا تاكدت منها اللي هي تخدم، ماهيش الخميره نتاعي عادمه ولا حاجه. باهي تو باش هنا نزيدوا عليهم، ماما شدها، باش نزيدوا ملعقه اكل نتاع زيت لهنا باش نعمل عجينه تكون بسيطه على الاخر وسهله على الاخر، اما في نفس الوقت ناجحه بالكدا بالكدا. لهنا نحطوا الصفيه نتاعنا باش الفارينه نتاعنا نصفيوها معناتها، وفي نفس الوقت يدخل فيها الهواء. نحطوا بركه كيس الاول، هذا كيس الثاني، وهذا كيس الثالث. معناتها على كيس ماء نحطوا عليه 3 كيسان فرينه ممسوحين ماهمش مغمورين، وانتوما لهنا حسب الفرينه نتاعكم تزيدوا وتنقصوا. لهنا نحطوا الملح الكميه كيف ما انتوما متسنسين تحطوا الملح. وتوا هذوما نخلطوهم بيدينا، نبداو نعجنوا فيهم بالكدا بالكدا. بيديك ماما بيديك، برافو. وتوا نحطوها على وين باش تخدموا وتعجنوها بالكدا بالكدا بالكدا. ولهنا بعد ما عجنت العجينه نتاعي بالكدا بالكدا وتحصلت على حاجه ثريه ومتماسكه، وراهي العجينه قد ما تبدا زايده ماء قد ما راهو ميسالش، على خاطر بعد كي تحلها هكا تخدمها تعاود تشد روحها بالكدا، معناتها الفرينه راهي تشرب. وفي نفس الوقت بعد كي انت باش تحلها بالقلقال وباش تخدمها راهي بطبيعتها تستحق منك شويه فرينه، معناتها حتى كان تجيكم هكا رخوه ما تخافوش منها. وتوا هذه باش نحطها في نفس الصحفه اللي اني خلطتها فيها من الاول، باش نحط عليها شويه زيت باش ما تلصقليش، ونخبيها نخليها تتخمر في راحتها. لهنا كيفاش تعرفوها تخمرت؟ لين يتضاعف الحجم نتاعها، على خاطر انتوما والطقس، كان طقس سخون راهي في ساعه تتخمر، لو كان طقس بارد تحب لها شويه وقت. كي تضاعف الحجم نتاعها وقتها تعرفوا اللي هي راهي تخمرت بالكدا بالكدا. ولهنا باش نحط معاهم بصل وطماطم، معناتها باش نحطوا دجاج، باش نحطوا شويه جبن، باش نحطوا طماطم ونحطوا بصل. اش قولكم؟ هاكم ساهلين ماهلين. لهنا البصل نتاعنا نقصوه جوانح الجود قد ما انتم تحبوا، تنجموا حتى ما تحطوش البصل تستغنيوا عليه. وبطبيعه الحال من داخل معناتها تنجموا تعدلوا فيهم كيما تحبوا نتوما، معناتها المكونات تبدوا تزيدوا تنقصوا كيما تحبوا. المهم اني باش نعطيكم الطريقه اللي اني باش نعملها للمره هذه، نجموا مره جايه نعملكم طريقه اخرى، اما فيهم بنا نوتكم ولا نشهيكم بالحق اعملوهم وتفكروني وقولوا يعطيها الصحه. وهذه الطماطم نتاعنا زاده كيف كيف باش نقصها جوانح. الطماطم هذه راهي الطماطم هذه باهيه على الاخر توا للعوله. كان تحبوا تعملوا طماطم معجونه والا تشيحوا طماطم ولا حاجه، حسيلوا الطماطم هذه باهيه على الاخر. لهنا السكينه نتاعي ما عادش باهيه، لازمني نمضيها. وتوا كيف ما هكا نقصهم الكل ملوده في صندوق الوصف. نحط لكم كيفاش تعملوا طماطم المعجونه وحدكم في الدار. هنا شوفوا كيفاش
حسيلو شبع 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 بالخليط نتاعو. وتوا هذايا باش نحطو نقليوه على نار قويه. نوريكم كيفاش. لهنا حاطين النار نتاعنا قويه على الاخر، اقوى حاجه. وباش نبداو نحطو في الدجاج نتاعنا يتقلي. بسم الله. ما تحطوش زيت على خاطر ديجا حطيتو نتوما ملول الزيت. تحطوش كميه زاده كبيره. لهنا ما تخليهمش يسيبوا الماء نتاعهم، والنار تبدا قويه. بعد من الداخل يقعدوا طريين، ما تغطيوهمش لحتى شيء. ولا نتمنى بالحق كان نجم هكا نبعث لكم الريحه. واو بالحق ما شاء الله ما شاء الله. اللون كيف ما هكا يزازيني. ما نحبش برشا تبدا جرييه، معناتها ما نحبش برشا مشويه ولا مقليه. شوفوا كيفاش حسيلو. شفتوا قطاطس الحمى يشموا الريحه الفايحه بداو يجيو. قطاطس الدار كي كان قطاطسي معناتها بناتي بداو يجيو ماما. هذوما الطرف الثانيه. لهنا نوريكم شنو حضرت. هذوما الدجاجات نتاعنا بنتهم بالحق روعه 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 روعه، وطريين هكا وكل شيء. بهذا البصل كيما وريتكم قسيتو. وهذوما طماطمات نتاعنا. توا هنا خذيت راني هذايا فرماج جديد اول مره باش نجربو، ما نعرفوش. ان شاء الله تطلع حاجه باهيه ما نندموش عليها. باهي يعني حضرت هذه باش نقصو، مش باش نخليه هكا كيف ما هكا. نقصهم الكل جويدين كيف ما هكا. فوالا. وهذوما كل شيء اكمل. تو باش نمدوا العجينه نتاعنا ونبداو نحلو فيها. لهنا شوفوا العجينه نتاعنا ما شاء الله كيفاش اتخمرت بالكدا. بسم الله. شوفوا الزيت كيفاش يعاونها انها هي تمشي ما تلصقش معناتها. شوفوا قداهيش نفوشه بالكدا بالكدا. باهي. وتو باش نقصها الكويرات الصغار. بسم الله. ونعاود كيف ما هكا ندورهم ونحطهم. كما تشوفوا بسم الله وما شاء الله. عملت الكميه هذوما. وتو ناخذوا القلقال نتاعنا ونحلو. لو كان تمشي معانا هكيكا من غير فرينه تحلوها من غير فرينه. لو كان ما تمشيش معاكم ترشوا هكا شويه فرينه باش تعاونوا. لهنا باش تجيكم الشكل نتاعها الكل مزيان ومتناسق. تاخذوا اي حاجه وتدوروا بها. لهنا خذيت غطايه كيف ما هكا، وانتم تاخذوا اللي تحبوا انتم قاعدين. شوفوا كيفاش تجي كعبه. حاولوا جودوها ما تخليوهاش غليظه. عندي شويه هكا هريسه مش حمراء باش نحطها زياده، هريسه عربيه. بالفرماج بسم الله كيف ما هكا. حاولوا تحطوا اكثريه هكا في الوسط باش حتى كان ذاب ولا حاجه ما يخرجش من الساندويتش برشا. الدجاج نتاعكم لهنا نحطوا هكا معاهم كعبه طماطم. وهذه باش نعملها مسكره كيف ما هكا. وهذه باش نطيبوها في المقله. اليوم التطيب نتاعنا كله في المقله، حاجه سهله هكا وتعاوننا من غير فرن وقعد سخن واستنى وكل شيء. ديريكت في المقله. نوريكم كيفاش. لهنا المقله نتاعنا اول هكا ما نحطوها تحمى شويه، وبعد تحط الكعبه نتاعك وتسكر عليها وتخليها تطيب في عقلها.
كيف ما هكا يمين يسار. وتو هذه نخرجوها. تو هذه الثانيه ناخذوها كيف ما هي هكا ونحطوها على النار نتاعنا، نخليو على جنب تحمى هكا شويه. شفتوا كيفاش دوبا ما هكا يعمل انبيل، معناتها نعرفوا اللي هي هكا تعملت. تو هذه نحيوها ونحطوها كيف ما هكا. شفتوا هذه تو باش نحطوا فيه المكونات نتاعنا. باهي لهنا الطريقه هذه اللي قلت لكم عليها. تو تحطوا الحشو كيما العاده كي اللي تحبوا نتوما، وتجيو لهنا هكا تسكروها. شفتوا لازمها تكون مازالت هكا طريه، وتحطوها توا تطيب على روحها في راحتها هكاكا. بهذه الطريقه الاخرى نفس العجينه نفس المراحل كل شيء كيف كيف. ونجيو نحطوا فيها لهنا هذه باش نعملها شويه هريسه كيف ما العاده نتوما تحطوا اللي تحبوا نتوما. شويه هكا الهريسه كالعاده، شويه الجبن لهنا نحط كالعاده هكا شويه الدجاج نتاعنا. حطيت هكا زوز رونديلات نتاع طماطم. وتوا لهنا هذه باش نحطها هذه هكا. شفتوا وهذه هكا كيما هكا السطوش الصغير من هنا شويه هكا. وهذه تو نحطوها تطيب مع خواتها. باهي لهنايا كملت حضرت كل شيء. حطيتهم اول حاجه هكا في منديله باش اول حاجه يحافظوا على السخانه نتاعهم وعلى الطراوه نتاعهم. نحيوهم من المنديله اللي احنا حطيناها فيها ونحطوهم في طبق التقديم. فيما يخصني باش نحط الحار ومش حار، هذوما حارين. هذه مش حاره. لهنا دوبا ما تحط الكعبات نتاعك اول حاجه تعملها تدهنهم بشويه زيت باش يعطيو اللمعه اول حاجه. وثاني حاجه ديو تريين في الماكله نتاعهم. لو كان تحبوهم يبداو مقرمشين يابسين من غير ما تدهنوهم بالزيت هكا. توا وريتهم لكم الكل الكميه اللي اني عملتها. اما توا كي باش نجي نحطهم في التقديم نحطوا كعيبه هكا هاو كيف ما هكا نلفوها بالبابي الومنيوم، والاخرين نستحفظوا فيهم زادا كيف كيف نلفوهم بالبابي الومنيوم، اما ما نحطوهمش مع بعضهم. معناتها لهنا عندي البطاطا اللي طيبتها نحط هكا كعبات. نجموا كيف ما هكا تحطوها، تاخذوا اي حاجه تحطوها هكا تغلفوها زاده كيف كيف بالبابي الومنيوم وتحطوها. نعملوا كعبه هكا وكعبه هكا. شويه مايونيز وكاتشوب. كيبات زيتون. لهنا من البصل اللي قسيته قعدوا لي هكا شويه بصلات نحطهم كيف ما هكا وكهو. وهذوما كيبات المقلوب نتاعنا. ان شاء الله تعجبكم الوصفه وتجربوها وصحه وبشفي. وفي دبارة اخرى وصفه اخرى ونتقابلوا على خير وصحه. ما تنسيوش تدعموني وتعطيوني اقتراحاتكم كان حاجتكم باي اكلات اخرى. قولوا لي. ميام ميام ميام.